لو في بيني وبين جاد كلمتين بدي اقول لك اياهم فيه بالحلقة الجاية. انت صدقتي انه انا بحبها لرشا؟ عم تضحك علي؟ مش مزبوط، جاد بيحبني لإلي انا. يعني ضارب عصفورين بحجر واحد. مدام انت بتفهمي لي راسي على الطاير. انت السبب بكل شيء عم بيصير فينا. يا عيب الشوم عليك. قد ما تقلي روح دير بالك على شغلك وانتبه لعيلتك، روح انت بالاول انتبه لعيلتك دير بالك عليها. احداث وتطورات كثيرة. رشا لوين رايحة؟ ترقبوها بلو. لو سمحت احجزي لي ticket طيارة على بيروت بكره. يوميا 8:45 طيلة شهر رمضان المبارك على MTV. 70 سنة بخدمة الاقتصاد. بنك ماد، بنحسب لبعيد. 5 مشاكل حل واحد. شامبو ألفيف لمعالجة التلف، لإلي أفضل عناية بالشعر.